الناس كلها بتسأل ايه اللي حصل مع بلبن؟ ليه الفروع بتتقفل فجأة؟ هل في تسمم ولا في حاجة تانية؟ النهاردة هقولك على كل التفاصيل عن قفل فروع بلبن في مصر. بس قبل أي حاجة ما تنساش تصلي على النبي في الكومنتات وتعمل لايك وتتابعني عشان يوصلك كل جديد. ايه اللي حصل بالظبط؟ محافظة الجيزة طلعت قرار بقفل 12 فرع من محلات بلبن وبلين، وده لأن الفروع دي كانت بتشتغل بدون تراخيص رسمية وما كانتش واخدة التصاريح اللازمة من الجهات المختصة، وده اللي نشره اليوم السابع وصدى البلد. والفروع اللي اتقفلت فرع شارع جامعة الدول في العجوزة، وفرع شارع فيصل في العمرانية، وفرع سنتر الأمريكية في 6 أكتوبر، وفرع وصل الدهشور في الشيخ زايد، وفرع شارع والي في المنيب، وفرع شارع ترعة السواحل في الوراق، وفرع شارع مكة في بشتيل في امبابة، وفرع شارع طلعت حرب في امبابة، وفي فروع تانية في الحومدية والبدرشين، وده اللي اتقال في اليوم السابع. طب هل فعلا في حالات تسمم؟ في بلاغ اتقدم من أسرة في الشيخ زايد قالوا إنهم تعبوا بعد ما كلوا من فرع بلبن هناك. البلاغ ده اتنشر في موقع فيتو، واللي قال إن النيابة بدأت التحقيق، لكن مفيش لحد دلوقتي تقرير رسمي بيأكد وجود تسمم. رد بلبن بقى كان إيه؟ النهارده بلبن نزلوا على حساباتهم الرسمية وبيقولوا إن القفل اللي حصل لفروع بلبن خلال الأيام اللي فاتت في مصر ما كانش ليه أي علاقة بحالات تسمم، ولا في أي بلاغ طبي أو تقرير رسمي بيقول كده. اللي حصل هو قفل إداري لأسباب تنظيمية، وإحنا بنتعامل معاه بكل احترام وشفافية. لكن اللي بيحصل حوالينا الأيام دي مش مفهوم، في موجة كبيرة من الكلام وفي تركيز غير معتاد، وفي تساؤلات حوالينا إحنا كمان مش لاقيين لها أي إجابة واضحة. وبعض الصحف والمنصات اختارت العنوان اللي يولع من غير ما تتأكد، ومن غير ما تراعي الكلمة دي هتروح فين وتعمل إيه. ونسيوا إن بلبن فيه أكتر من 25,000 شخص بيشتغلوا بشكل مباشر، وده مكان أكل عيشهم ورزقهم، وبكل بساطة ممكن تتسببوا في قطع عيشهم. وده مش موضوع مين بيحب البراند ومين لأ، ولا مين شايفه يستحق ومين شايفه لأ، ده موضوع أرزاق ناس كتير ملهمش أي ذنب في ده. فبالله عليكم اتقوا ربنا في الكلمة وفي النقل وفي التفسير، لأن قطع الأرزاق مش لعبة، ولا المفروض يكون تمنه إن حد يركب ترند أو يجمع تفاعل. الموجة اللي علينا عالية، واللي بيحصل مش بسيط، واحنا بنسأل نفس السؤال اللي كل الناس بتسأله، اللي هو ليه؟ احنا مش ملايكة بنغلط وبنصلح، بس اللي بيحصل دلوقتي أكبر من مجرد ملاحظة أو مخالفة. في شيء مش مفهوم، احنا مش فوق المحاسبة ولا بندور على مجاملة، لكن اللي بنطلبه بكل احترام شوية عدل وشوية رحمة. ودي تكون نهاية الفيديو بتاعنا. وزي ما شفنا أسباب القفل زي ما نشر بلبن كانت لأسباب إدارية، ومفيش تقرير رسمي بيأكد وجود حالات تسمم. الموضوع لسه تحت التحقيقات، وأي جديد هيطلع هنكون أول ناس بتنشره. وبس كده، أنا مصطفى ديشة، ودي كانت الحقيقة كاملة من المصادر الرسمية. سلام.